سلام الله عليكم، وش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة. سمحوا لي على هذا الغياب اللي درته معكم. كنت مع لي كونترول تاعي، واليوم كملت الحمد لله، وديسيديت باش نرجع لكم في فيديو جديد على قناتي. وبربي ان شاء الله راح نعوض شي اللي فات، وكل نهار راح نحط لكم وصفة جديدة، سواء تكون مالحة حلوة او روتين. اليوم جيتكم بوصفة حلوة كيما نتوما، واللي هي لي بانكيك. كيما راكم تعرفوا راهم الناس كامل يحبوهم كبار وصغار. وراح نخدم معكم اوسي شوكولاته تارتيني، وتجي حاجه مليحه بالبزاف. هيا نبداو على بركه الله باول حاجه، واللي هي شوكولاته الطلي. واش راح نحتاج لهنا كمقادير؟ واش عندي؟ كيما راكم تشوفوا عندي كاس زيت عادي، عندي نص كاس حليب، نص كاس سكر غلاس، وربع كاس تاع كاكاو. يكون من الاحسن نوعيه جيده باش تجيكم الشوكولا تاعكم بنينه. كيما راكم تشوفوا خدمت في الروبو هذا عادي جدا، وراح تخرج لكم، راح تشوفوا النتيجه معايا. حطيت اول حاجه الحليب، ومن بعد سكر غلاس، زدت الكاكاو. ما تنساوش انكم تصفيوا الكاكاو قبل ما تلوحوا. ونبدا نمزج المكونات هذو مع بعضهم. كما راكم تشوفوا السرعه عادي واحد. وشوفوا كيفاش راح تتكون لي هذا الخليط. كما قلت لكم كل شيء وعلى الكاكاو تاعكم النوعيه تاعو باش تعطيكم نوع حاجه مليحه. نبدا لهنا نضيف بالزيت، كما راكم تشوفوا راح نقسمها على 3 ولا 4 خطرات، ونبدا نطلع فيها. نورمالمون حاجه سهله، وكما راكم تشوفوا راني خدمتها قدامكم. لهنا كيما راكم تشوفوا، شوفوا كيفاش بدات لا تكستور تاعها. هكاك لهنا مازال محتاجه زيت، وانا كنت اصلا مازلت ما كملتش الكاس تاعي. شوفوا لهنا بعد ما كملت الكاس تاعي، شوفوا كيفاش خرجت لي الشوكولا تاعي. لهنا سي بون لا تكستور تاعها راهي مليحه. لهنا كانت عندي شويه نوتيلا كانت باقيت لي من قبل، راح نضيفها مع الشوكولا تاعي باش تزيد تقوي لو تاعي تاع الشوكولا. هذا مكان. لهنا سي بون الشوكولا تاعي راهي واجده. شوفوا قد ما عطاتني، كيما راكم تشوفوا ما درتش كميه طول كبيره تاع لي زانغريديون تاعي، وجاتني كميه لاباس بها كفات وفات. راح نحطها ابار، ونبدا نوجدوا مع بعضنا البانكيك تاعنا. هيا مع بعضنا نبدا. واش نحتاجو كمكونات؟ نبداو على بركة الله. واش عندنا 2 بيضات كاملين، عندنا 5 مغارف الى 6 مغارف زيت، اللي يحبوها مقرمشين يقدر يدير حتى ل7 مغارف. عندنا 25 ولا 250 مليلتر تاع الحليب. عندي 2 مغارف كبار سكر، خميرة كيميائية، رشة ملح. وعندنا لا فارين تاعنا اللي هي 250 غرام. كأول حاجة واش راح نبدا، حطيت البيضات تاعي في لو ريسيبيون، وراح نضيف لها رشة ملح، ونضيف كمية سكر اللي هي 2 مغارف كبار. ونبدا نخلط السكر في العظام. كيما راكم تشوفوا ما نحتاجو ني باتور ني ميكسر ني والو، هكا خير. وتقدري ديريها ثاني في الميكسر، ما كان حتى مشكل. زعما باش لي تكون ما عندهاش ما ديرهاش حجه وما تخدموش هاد لو بانكيك. هنا راح نضيف الزيت. كيما قلت لكم الزيت اللي تحبوا يجي شوي مقرمش تقدر دير الزيت 7 ملاعق، انا درت لهن 5. كيما راكم تشوفوا هنا راح نضيف كمية الحليب تاعي، اللي هو يكون طبعا دافي الحليب. ما ديروش سخون بزاف، بس اذا درتوه سخون بزاف راح يطيبوا لكم العظام. وكي راح تزيدوا لا ليفر شيميك تاعكم راح يقتلها التفاعل تاعها، ومن بعد لي بانكيك تاعكم راح يجيكم هابطين بزاف، ويجيو الشكل تاعهم ماشي مليح. تبعوا الخطوات وراح يجيكم ناجح 100% بربي ان شاء الله. ولا هنا كيما قلت لكم عندي الفارينه بعد ما كنت غربلتها، وراح نضيفها كيما نقولوا على 2 مرات او 3.
إلا هنا كنصيحة اللي يكون حابو يديرو كوشوكو، أوليو اللي يدير 250 غرام تاع فرينة يدير 230 فرينة، و20 غرام هذيك يكملها كاكاو بني. من الأحسن خير من الكاكاو نوار، يعطيكم ذوق يجيه شوية مر مع الشوكولا تاعنا، ماهيش حلوة بزاف، ما يجيكم لوغو صامت شوية. اسمع هذه بالنسبة اللي يحب يدير لي بانكيك تاعنا كوشوكو. لهنا كملت كمية لافارين تاعي كيما راكم تشوفوا، راني ندخل فيها باش نتحصل على اون كريم ليس. لهنا راني ضفت كيما راكم تشوفوا كمية تاع مورف صغيرة تاع لاليفير شيميك، واللي يحبها بالجرامات اللي هي 7 جرامات قد. انا لهنا لوحت عيني ميزاني. كيما راكم تشوفوا الخليط تاعي كيفاش ولا لي ليس وسيبون راهو واجد. راح نبداو نشكلوا معنا لي بانكيك تاعنا ونطيبوهم بطريقة عادية جدا. كيما راكم تشوفوا لهنا ناسيبوني طيبت حبات، حطيت في المقله تاعي باسكو الكرابيير تاعي فزدت لي، وكيما راكم تشوفوا طيبتها فيهم ونجحت لي عادي جدا، وبديت نشكل في الحبات تاعي تاع لي بانكيك بهذه الطريقه سهله جدا. الا هنا بعد ما طابوا لي بانكيك، عفوا راح لي المقطع كي طيبتهم. اصلا كي نشوفوها طايبين من الجهه التحتانيه ندوروهم، وهذا مكان كي يكونوا يطيبوا يا بعد نركبوا لهم هذا ليتيج. ولهنا كيما راكم تشوفوا بطريقتي في الدوجات تاعهم، كيما راكم تشوفوا درت الشوكولا اللي وجدتها، وزدت لي بنان اللي عنده لي فراز يقدر يزيد لي فراز، اللي عنده مكسرات اوسي يقدر يزيدهم. المهم هنا تبقى اذواق وكل واحد واش متوفر عنده. لهنا كل واحد وحتى طريقة التقديم تاعو، تقدروا ثاني ديروهم كيما الشاورما تلموهم بان كوردون ولا يجيو ثاني ملاح والتقديم تاعهم راقي. المهم حبيباتي خليتكم في امان الله، ان شاء الله تجربوا الوصفه وتخليوا لي تعليقاتكم اسفل الفيديو. الى اللقاء.